عسلامة الأولاد. درسنا اليوم ليكواسيون لينيكواسيون دو بروميير دوغري. الدرس هذا باش نعملكم سو فورم دو دو بارتي. البارتي الأولى ليكواسيون دو بروميير دوغري، البارتي الثانية إن شاء الله لينيكواسيون دو بروميير دوغري. أوكي. باش نبداو بال تو لي زيكزامبل باش نعمله لكم ونوريكم تو لي زاستيوس. نبداو بالاكزامبل الأول. عندنا x facteur de x plus 13, x plus 13 est égal à 0. Ok, donc l'équation متاعنا هذه عندنا حاجة en facteur de حاجة أخرى. donc كيفاش باش نعملو الريزولوشن متاعها؟ باش نعملو équivaut à اللي خرجناه en facteur نعملو est égal à 0 ou اللي خرجناه en facteur الاخر البارتي الاخرى زادا نعملوها est égal à 0. اوكي، دونك عندنا الفالور الاولى لقيناها اللي هي x est égal à 0. الثانية شنو باش تعطيني؟ équivaut à شكون لانكونيو باش نلوجو عليه اللي هو الاكس. دونك 13 هذه باش نهزوها نحنا للشيره الاخر باش تولي x est égal à moins 13. اوكي، est égal à moins 13. دونك لقينا لي دو فالور نتاع الاكس لقيناهم. دونك عملنا الريزولوشن بتاعها. دونك شنو باش نكتبو؟ باش نكتبو اس هذه البارتي المهمة اس دون ار est égal à شكون هم لي سوليوشن تاعنا؟ شكون 0 moins 13. اوكي، فهمنا؟ باهي نمشيو ليكزامبل 2. دونك نمشيو ليكزامبل 2. ليكزامبل 2 هو عندنا 2x moins 1 facteur de x moins 6 est égal à 0. دونك لهنا عندنا دو برودوي. في الكا هذه كيف اللي عملناه المرة الأولى équivaut à البرودوي الأول نعملو est égal à 0. كاينك باش تقسم كل واحدة باش تاخو البارتي متاعها. اوكي، 2x moins 1 2x moins 1 est égal à 0 ou x moins 6 est égal à 0. ok, x moins 6 est égal à 0. donc là équivaut à شنو في الكا هذه؟ شنو اللي جاتنا؟ شنو الاكس؟ 2x باش نهزو باش نكتبها لكم بشوي بشوي. 2x الموان 1 باش نهزو للشيره الاخرى باش تولي 1 équivaut à ديما équivaut à x est égal à quoi؟ 2 مضروبة باش تمشي للشيره الاخرى تولي مقسومة. اوكي، ديما العكس تولي ان دومي. اوكي، في الكا هذه équivaut à x est égal à quoi؟ moins 6 كيفاش نهزو للشيره الاخرى تولي 6. دونك لقينا لي دو فالور لقيناه. اوكي، دونك نجيو نكتبو البارتي المهمة اس دون ار. شكون هم لي سوليوشن اللي لقيناه؟ ان دومي و 6. اوكي، اتفهمنا. نمشيو توا للإكزامبل 3.
دونك باش نعطيكم دو زيكزامبل الاخرين كيما ليكزامبل 2 وانتم تخدموهم وحدكم. ليكزامبل 3 هو موان 5 x plus 10 facteur de 7 x moins 14 est égal à 0. اوكي تخدموا ليكزامبل الاخر. ليكزامبل الاخر عندنا 1 demi x plus 1 plus 1 facteur de 2 tiers x plus 4 est égal à 0. اوكي تحاولوا هذوما تخدموهم وحدكم. اوكي نمشي للتيب اخر 5. تيب الاخر عندنا x plus 5 le tout au carré est égal à 0. شو تعطينا في الكا هذي حسب رايكم؟ دونك الاولاد كيفاش باش نستخدم هذه؟ نجيو نكتبو كالعاده ايكيفو ا شنو عندنا كاري ايتيغال 0. دونك شنو نعمل؟ نحيو الكاري ونكتبوها ايكواسيون عادي x بلس 5 ايتيغال 0. اوكي سهله ياسر. ايكيفو ا x نهزوها للشيرة الاخرى الموان 5 نهزوها للشيرة الاخرى شتوالي موان 5. هاك لقيناه ليكواسيون تاعنا. دونك السوليوشن نتاعنا قديه اس دون ار. هذه هي البارتي المهمة راه هي موان 5. باش تعرف الخدمة متاعك صحيحة والا لا. شفت السوليوشن هذه تلقاها تعوضها في ليكواسيون تاعك. كاين لقيتها تيغال 0 دونك صحيح، ما لقيتهاش تيغال 0 دونك عندك فوت دو كالكول. اوكي نمشيو توا ليكواسيون 6. نمشيو نعطيكم ايكواسيون كيف تخدموها وحدكم. 6 تخدموها وحدكم باهي. هاكا نفس البرانسيب. عندنا 2 cinquième x moins 3 le tout au carré est égal à 0. اوكي تخدموها وحدكم نفس البرانسيب. اوكي نمشيو توا لتيب اخر. عندنا 7 عندنا x plus 5 x plus 5 le tout au carré plus x plus 5 facteur de x moins 2 est égal à 0. دونك في التيب هذا كيفاش نخدموه؟ اول حاجه نجيو نشوفو معناش حاجه اون فاكتور. نجيو نشوفو نلقاو عندنا حاجه اون فاكتور اللي هي شكون x بلس 5 نخرجو اون فاكتور. دونك ايكيفو ا نجيو نخرجو ل x بلس 5 اون فاكتور. شكون من داخل عنا هنا خذينا وحده x بلس 5 باش تقعد لهنا عندنا كعبتين دونك باش تقعد كعبه برك x بلس 5. اوكي نجمو زيد من غير ما نحطو البارونتيز. دونك عندنا السين شناهي بلس. عاود كتبت بلس. شكون x بلس 5 في شكون مضروبه ثانيه في x موان 2. نسكر اتيغال 0. اوكي دونك
كي تبدا عندكم لهنا سيني موان تحطوا لهنا البارونتيز خاطر فما شونجمون دو سين. دونك ايكيفو ا نجيو نحسبو الدخلاني عندنا x بلس 5 دونك شحالنا من داخل x بلس 5 لهنا عندنا x موان 2 x بلس x تعطينا 2x. دونك عندنا 5 موان 2 تعطينا 5 موان 2 قداه بلس 3 est égal à 0. دونك رجعنا للتيب نيميرو 2. دونك باش تعملوا شنو برودوي عندنا برودوي حاجه في حاجه est égal à 0. دونك باش تعملوا البرودوي الاولاني باش تعملوه est égal à 0 و البرودوي الثاني البارونتيز الثاني est égal à 0. دونك باش تجيو x plus 5 est égal à 0 ou شناهي ou quoi 2x plus 3 est égal à 0. اوكي فهمنا. دونك باش تجي لهنا équivaut à x est égal à quoi plus 5 نزول الشيء الاخر تعطيني x est égal à moins 5. اوكي هذه solution الاولى moins 5 و شنو l'équation الثانية شو تعطينا ب عندنا 2x 3 نهزو للشيء الاخر تولي موان 3. دونك x est égal à quoi نخدموها طول موان 3 demi. اوكي هاكا لقيناهم لي دو سوليوشن. اوكي دونك شنو الحاجه الاخرى نكتبو s dans r. s dans r est égal à quoi شكون moins 5 moins 3 demi. اوكي تفهمنا به. نمشيو لتيب اخر. دونك الاولاد نمشيو ليكزامبل 8. ليكزامبل 8 عندنا 2x plus 3 le tout au carré moins 4 est égal à 0. كيفاش تخدم هذي؟ دونك شنو هذي عندنا برودوي ريماركابل. باش تقولي كيف عرفناها برودوي ريماركابل؟ عندنا حاجه او كاري وعندنا الكادر نجمو نكتبوها سو فورم دو 2 au carré. donc équivaut à عندنا 2x plus 3 le tout au carré moins 4 شنو نجمو نكتبوها 2 au carré est égal à 0. donc شوليت عن شوليت هذي a au carré عن moins هذي b au carré. oui donc هذي كيفاش تخدم هذي a moins b fois a plus b. اوكي فهمنا. دونك نجيو نخدمو باش توال équivaut à عندنا 2x
plus 3 اللي هي ال A moins ال B اللي هي شكون 2. اوكي بعد فوا شكون ال A شكون 2x plus 3. شنو قلنا الثاني بلس B هي شكون ال B هي 2 est égal à 0. اوكي دونك هاي نحسبو تو équivaut à quoi به لهنا عنا 2x عنا واحدة برك عنا 3 moins 2 باش تجينا plus 1 فوا عنا 2x واحدة 3 plus 2 تعطينا 3 plus 2 5. اوكي très bien est égal à 0. تو ولاو عنا 2 équations كالعادة رجعنا للتيب نيميرو 2. دونك شو تعطينا 2x plus 1 كي يبدا عندنا برودوي دونك باش نعملو البارونتيز الاول est égal à 0 و البارونتيز الثاني est égal à 0. دونك 2x plus 1 est égal à 0 و parenthèse الثاني اللي هو 2x plus 5 est égal à 0. دونك بعد باش نعمل équivaut à لهنا باش نعملو الريزوليسيون متاعها عادي. باش تعطينا باش نهزو الموانزان الان باش نهزوها للشيره الاخرى تولي موانزان ونقسمو بالدو باش تولي موانزان دومي. اوكي الاخر عنا 5 باش نهزوها للشيره الاخرى تولي موان 5 ونقسموها بالدو تولي x est égal à موان 5 دومي. فهمنا دونك S dans R قد عنا لقينا دو سوليسيون اللي هما موان 1 demi موان 5 demi. اوكي اها فهمنا هذايا التيب الثاني. اوكي نمشيو لتيب اخر. التيب الاخر عنا عنا 2x لا عنا 3x au carré plus 2x est égal à 0. اوكي دونك كيفاش تخدم هذه؟ اوكي تو في الاكزامبل هذا عندنا 3x au carré plus 2x est égal à 0. دونك نشوفو شنو عندنا باش نخرجو حاجه اون فاكتور. عندنا ب عندنا هنا الاكس نجمو نخرجوها اون فاكتور نكتبو équivaut à x facteur de شكون باش تقعد 3x plus 2 est égal à 0. اوكي ب بعد دونك عنا خرجنا الاكس ان فاكتور دونك باش نرجعو للتيب الاول. دونك équivaut à
x est égal à 0 ou 3x plus 2 est égal à 0. X est égal à 0 ou 3x plus 2 est égal à 0. دونك عندنا السوليسيون الأولى لقينا اللي هي x est égal à 0 والسوليسيون الثانية اللي هي x est égal à 2 نهزو للشير الأخرى تولي موان 2 و 3 تولي موان 2 تير. دونك نكتبو s dans r هي 0 moins 2 tiers. اوكي هاك نمشي ونعطيكم تيب اخر تخدموه نتوما. هذا تخدموه نتوما عنا 2x moins 6 facteur de moins x plus 5 plus 2 facteur de x moins 5 est égal à 0. اوكي شنو باش نعمل؟ باش نشوفو حاجة en facteur اللي هي شنو عندنا x moins 5 هاي لهنا لكن السيني مش كيف دونك باش نردو حاجة كيف الاخرى. باهي كان باش ناخدو هذي باش نردوها كيما هذي نخرجو السيني موان البر تولي موان 2 x بلس 5 هاوين تولي كيف هذي وانتوما تكملو الباقي. باهي نمشيو لتيب اخر. ليكزامبل 11 عندنا x كاري moins 18x plus 81. ok est égal à 0. دونك كيفاش باش نخدمو هذا؟ نجيو نشوفوها باش نكتبوها سو فورم برودوي remarquable اللي هي شنو عندنا x كاري موان نخرجو اللي هي نخرجو 18 اللي هي شنو 2 فوا 9 x بلس 81 اللي هي 9 au carré est égal à 0. donc je وليت a au carré اللي هي x moins 2 a اللي هي x وال b اللي هي 9 plus b au carré. donc باش تولي équivaut à x moins 9 le tout au carré est égal à 0. التيب هذا خدمناه دونك شنو باش نعمل؟ باش نحيو الكاري دونك باش تولي x moins 9 est égal à 0 équivaut à x est égal à quoi 9. ok donc نكتبو s dans r هي شنية هي 9. اوكي تفهمنا هاك. باهي نعطيكم واحدة اخرى تخدموها نتوما وحدكم كيفها. باهي عندنا 4x au carré moins 4x plus 1 est égal à 0. اوكي فهمنا. باهي نكتب لكم هنا باش نفكركم فيها اللي هي a au carré moins 2ab plus b au carré est égal à a moins b le tout au carré. فهمنا. باهي نمشيو لوحدة أخرى 13 عندنا 4x au carré moins 49
est égal à 0. باش نعطيكم بنا واحدة باش تخدموها اللي هي équivaut à شنو اللي عنا 2x au carré اللي هي شنو عنا 2x le tout au carré moins 49 اللي هي 7 au carré. donc est égal à 0. donc شنو ولات لنا لهنا؟ ولات هذه a au carré moins b au carré اللي هي شنو خدمناها a moins b fois a plus b وتخدموه. اوكي باهي نعطيكم واحدة اخرى كيف تخدموه. عنا ليكواسيون هذه تخدموها وحدكم كيفها. عنا 7x plus 1 le tout au carré moins 3x plus 4 le tout au carré est égal à 0. شنو اللي عن a au carré عنا هذه a au carré moins هذه b au carré. اوكي وتخدموها عادي. به نعطيكم واحدة اخرى 15 عنا 4x au carré moins 9 plus 2x plus 3 2x plus 3 facteur de x moins 2 est égal à 0. اوكي به شنو باش نعملو لهنا؟ عنا هذه 4x au carré moins 9 هي شنو produit remarquable اللي هي شنو نكتب لكم اللي هي 2x le tout au carré moins 9 اللي شنو 3 au carré plus 2x plus 3 fois x moins 2 est égal à 0. باهي من بعد شنو ولات عن هذه a au carré moins b au carré اش تولي a moins b fois a plus b. a اللي شكون 2x moins b اللي شكون 3 facteur de 2x plus 3 plus نكملو باقي نكتبو هذا عندنا 2x plus 3 facteur de x moins 2 est égal à 0. باهي من بعد شنو عنا هذه وهذه نجم نخرجوهم en facteur. donc نجيو نكتبو équivaut à اللي باش نخرجو en facteur هو شكون لي دونك لهنا باش نبدل فعود باش ندور البلوس دورت الموا هذه باش نردها موا. اوكي دونك هاكم بلوس اوكي باهي عندنا 2x plus 3 هاكا اللي en facteur هاكا باهي بعد فاكتور دو شكون
شكون اللي باش يقعد؟ باش تقعد اللي بالموا. عندنا 2x moins 3 شكون بلس شكون الاخر قاعد شكون هذه x moins 2. اوكي est égal à 0. فهمنا؟ باهي من بعد باش نحسب الداخلاني باش تولي لنا 2 équations équivaut à انا لهنا شنو باش تعطينا؟ يعني 2x بلس x باش تعطينا لهنا. باهي هذا نكتبوه كيما هو. يعني شقولنا باش تعطينا 2x بلس x باش تعطينا 3x 3x. باهي والاخرى شنو عندنا؟ موان 3 موان 2 باش تعطينا موان 5. دونك باش تولي 3x موان 5. دونك تلقاوها 3x موان 5 est égal à 0 وتكملوها على روحكم. اوكي دونك مازالو هما لي تيب برشا. دونك نعملو لكم في فيديو اخر ان شاء الله تكونوا فهمتوا. واللي ما فهمش حاجه ينجم يكتب لي كومنتير وان شاء الله نجاوب. ابيانتو.